شفنا اجمل غابة هون ببيكوز. ليكو شو حلوة هالمشي بالسيارة. يلا على التصوير. من اجواء المعيشة باسطنبول عم نصور بمسلسل جديد، وهي جينا هينا عمنا وهي طلينا، هي جينا على ال set لحتى نمثل. شوفوا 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 ملا جو بالتصوير بمدينة التصوير التركية ببيكوز. ما بعرف هو بأي مسلسل كانوا أصلا. Wow. هيدا الباب ما بعرف بأي مسلسل هيدا الباب. طبعا ما في شي من ورا. وهونيك كلها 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 مدن للتصوير، كلها هيدي مدن للتصوير. وهي خلصنا وامسينا. يعني ان شاء الله يا رب، ان شاء الله يعجبكم دوري يلي مثلته، دور الحقير. مش انا بعرف، بس جربت البسه للدور، بتعرفوا تمثيل. يلا قولوا بلال مش عم بمثل. شو هاي؟ شو هاي؟ امسينا على الاخر. Görüşürüz. Bye bye.